معكم ميلو تي في. خوتي راني اليوم راني الحمد لله في عطله، نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا ملاح. ما تضحكيش غير شوفي. راني في عطله وراني في واحد البلاصة خوتي كاع تمناو تجوا لها ان شاء الله. راني في البحر راني نتمتع اليوم ان شاء الله. السماء مغيمه ما كانش الشمس، هانتوما تشوفوا بحال هايش طالع بحال طالع. اجواء غائمه برود الحمد لله. ماش باغية دابا كنعلمك شعومي هاكا يا شوفي راه هو لابس يا روحي دابا حكم بالهم على وديناتها باش يبرا تريح نفسيا. البحر هو افضل صديق من عندي، بالنسبة لي البحر هو افضل صديق. نجي له في وقت الضيق، عينك عليها، نحكي له كاع الاسرار تاعي، حافظ الاسرار، تريح شوية، نريح شوية من الخدمة، نريح من الضغط شوية. دابا جمعها غير في الشط. السماء مغيمه ما كاينش الشمس، السماء ما كان له parasol. ان شاء الله تكونوا بخير ان شاء الله، ومازال ان شاء الله نزيد لكم فيديو ان شاء الله. جمعوا غير.